الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد يحيي ويميت على كل شيء قدير. استووا اعتدلوا أقيموا صفوفكم واستقيموا، أقبلوا على الله بقلوب خاشعة. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله، فقل حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ولله جنود السماوات والأرض،
وكان الله عزيزا حكيما إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. يا رب لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد أبدا أبدا، ولك الحمد على كل حال، ولك الحمد أمام كل رغبة وسؤال. صل اللهم وسلم وزد وبارك وأنعم وتكرم وتحنن على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم أحينا على سنته وتوفنا على ملته واحشرنا تحت لوائه واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نرد ولا نظمأ بعدها أبدا. اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم استرنا ولا تفضحنا، اللهم لا تقطع مددك عنا، اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، أعزنا بالذل لك وحدك وأغننا بالافتقار إليك وحدك. اللهم أهل رمضان علينا بالأمن والأمان والسلامة والإسلام والرضا والرضوان، واجعله هلال خير ورشد وعافية. اللهم أكرم القائمين على أمر هذا المركز المبارك، واجعله موئلا للرحمات، مهبطا للخيرات، ناشرا للطاعات في جميع الكون والمخلوقات. اللهم أقر به عين سيدنا محمد في برزقه الشريف. اللهم أكرم مصر وأهلها، اللهم أكرم مصر وأهلها، صب علينا الخير صبا صبا، لا تجعل يا مولانا عيشنا كدا. اللهم أصلح بالنا وأصلح حالنا يا غني يا مغني يا واسع يا باسط. اللهم بحق سيدنا محمد وآله ارضنا برضاك، اللهم ارضنا برضاك، لا إله لنا سواك ندعوه، ولا رب لنا غيرك نرجوه، يا منقذ الغرقى، يا منجي الهلكى، يا سامع كل نجوى، يا عظيم الإحسان، يا دائم المعروف، اجعل صباحنا صباحا صالحا، لا مخزيا ولا فاضحا. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين، وألسنتنا ألسنة الذاكرين، وقلوبنا قلوب الشاكرين، واجعل جمعيتنا جمعية خير وبركة وعافية، واجعل مركزنا أمانا وسلاما على الإنسانية جميعا. تقبل منا وقبلنا، ولكل خير وفقنا ولا تفضحنا، وأحسن ختامنا أجمعين. وصل اللهم وسلم وزد وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين أجمعين. الله أكبر.
السلام عليه